كتابه الكريم في سورة طه آية 114. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل ربي زدني علما. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. في هذا الوقت القصير الذي ولا أريد أن أطيل عليكم إخواني، أود أن أتكلم معاكم عن 3 أشياء. بتكلم وياكم باللهجة العامية، ما أبغى أصير تو فورمال بالعربي، ما أعرف عربي بس عشان شيخنا لا ينتقدنا. وأخواتي كذلك ما نسيناكم، موجودين. فلما نتكلم عن three things: school, English, besides school. 3 main things. فاللي يبغى عندكم ايفونز، اللي يبغى يكتب اسئله questions، عرفت كيف؟ feel free. فخلونا نستارت ويا السكول. في article والله في مدرس عندنا اسمه جون ابت، والاخ هاني موجود ويانا في الكلاس. هذا المدرس والله انسان قدير، فيخلينا نقرا interesting articles، يعني عرفت كيف ان فيها مفيده. فمن الاشياء اللي قريناها متى قبل 2 أسابيع هاني، قبل 3 أسابيع انا ما قريتها قبل شهر تقريبا. بعنوان، طبعا الريسورسز موجوده، يعني اي شيء اقول لكم موجود عند الريسورس، وتقدر يعني تمسكني بعد البرزنتيشن وتقول لي تعال ما جايب الانفورميشن، خلينا نحاسبك يعني. فبس bear with me please. فالعنوان في الارتيكل The Unraveling of Affirmative Actions, Wall Street Journal. هذه مكتوبة. أعطيكم قصة عن المجتمع الأمريكي. خواتي يانا هناك في الباك. أوكي. اللهم صل على محمد. يقول هذا الكاتب، يقول شنو؟ إن عندهم هذا الافرماتيف اكشن، هذا شنو؟ هذا قانون في امريكا، عندهم قضيه شائكه هنا. على العموم في المحكمه العظمى حق امريكا الحين موجوده القضيه، اللي هي في السوبريم كورت، تقدر بعد ترجع عليها. يقول انه يا طويل العمر والسلامه، عندهم قانون حق الماينورتي، حق الاقليه، كيف ان الاقليه ما تنظلم في امريكا. فيجوا مثلا الاقليات يتخرجوا من الهاي سكول ويقدموا على وين؟ على الجامعات. في حاجه يسموها في امريكا elite schools. يعني شنو؟ يعني top schools in America، يعني هارفارد، يعني University of Ann Arbor، يعني وقس على ذلك top schools في امريكا. Silicon Valley of course. عباس فيجوا يقدموا الطلاب في تيست لازم ياخذوه عشان ينقبلوا في الجامعه. فعاده اللي يعدوا الطلاب وايت unfortunately، زين. فهذا القانون ينبغي يدخلوا طلاب اجانب في الجامعه عشان لا تصير الجامعه كلها وايت، زين. يقولون ان الجامعه والله عنصريه ما عندها الا وايت. ليش؟ يعني انها توب سكول في امريكا، يعني كله وايت. فيضطروا الجفرمنت تعطيهم نسبه انه يدخلوا من جنسيات اخرى، يعني مكسيكان، هسبانيك، عرفت كيف؟ بلاك وكذا. اللهم صل على محمد. فالمشكله ان ديل البلاك والهسبانيك وش يصير؟ لما يجي ياخذ التست يجيبوا، خلينا نقول الريكوايرد يعني افريج بوينت عشان تدخل الجامعه، خلينا نقول 500 نقطه، زين. يجيبوا 250 points below the required، يعني يجيبوا مثلا 250 اقل من المطلوب عشان يدخلوا الجامعه، ومع كذلك يدخلوهم الجامعه. ليش يدخلوهم الجامعه؟ قلت لك انه في قانون حق الاقليات في امريكا. يقول ان العلماء النفس او علماء المجتمع يقول ان نبغى نسوي الجامعه دايفرس، يعني نبغى فيها بلاك، نبغى فيها هسبانيك، نبغى فيها عرب، نبغى فيها، بس هو كان يتكلم في الارتيكل عن مينلي يعني بلاك وهسبانيك. فيدخلوا الجامعه، لما يدخلوا الجامعه، زين، التست مو مؤهلين، هم نهائيا مو مؤهلين، هم 250 points below the required عشان انك تدخل الجامعه. فيدخل، زين، ياخذوا على انه عنده مثلا excellent
باك جراوند وش اسمه باسكت بول، يخلوه يلعب ليهم في التيم حق الجامعه، يعطوه سكولرشيب ويخلوه يلعب. زين بس بغض النظر عن الجانب هذا نجي للجانب الدراسي. ففي البدايه لاحظوا انه مثلا الابيض يتكلم مع الاسود وعايش وياه ومستانسين، والهسبانيك نفس الشيء. بس بعد اول تيست ثاني تيست يكتشف ان الاسود الريت اوف انفورميشن، المعلومات اللي يعطوها اياه ما يقدر يكيب اب وذ انفورميشن، عرفت كيف؟ فيبدي فلانكن هيز كلاسز، يبدي يرسل. لما يبدي يرسل الطلاب يلاحظوا انه مو في مستواهم العقلي. الطلاب البيض مثلا السود they cannot keep up ويا الوايت، فينظروا لهم شنو انهم مو بنفس المستوى العلمي، يقولوا انهم هذا دخلوا عن طريق مثلا racial preference ولا حاجه. فيبدوا يصيروا شنو، انت ما شاء الله كلنا طلاب جامعيين اكثرنا، لما تدخل الجامعه ما تشوف الشطار اللي قاعدين يا بعض، صير شاطر انت، شوف يجيلك الامريكان ولا لا، شوفهم يجيك عيال كل يسالوك يذاكروا اياك، بس انت مجرد انك انت مو شاطر تقعد يمن زي جماعتنا يعني. تشوف السعوديين وتجلس اياهم في ستاربكس. وهم كذلك الامريكان ترى الشطار يقعدوا يا بعض، لاحظوا في الجامعه. فيبدوا نفس الشيء، يبدوا البيض يقعدوا يا بعض، والسود وين يصيروا؟ يقعدوا يا بعض، والهسبانيك يقعدوا يا بعض. فوين السولوشن حق القضيه؟ انت دخلتم على انكم تسوي دايفيرس، الحين صار سيجريجيشن، كل واحد يقعد لوحده، السود لوحدهم، black don't want you, white don't want you، وين تروح انت؟ ضايع في الطوشه. فكل واحد صار عنده رئيس، فما نجحت قضيتهم. زين ليش السود؟ هذا القضيه اللي تهمنا. ليش السود ما يجيبوا معدل البيض؟ ليش؟ هذا السؤال اللي يهمنا احنا. ليش الهسبانيك نفس الشيء ما يجيبوا معدل البيض؟ هل هم اقل منهم يعني عقليا؟ علماء طبعا سوت هذا البحث وجدوا انهم مو اقل منهم عقليا، بل يمكن في نفس المستوى العقلي لمو اذكى بعد. زين بس وش المشكله؟ المشكله ان they had poor education. هذا الحين 12 سنه قاعد يدرس 6 سنوات اول شيء في الابتدائي عندنا، بعد واحد يدرس 6 سنوات، هم 6 سنوات يدرس، وبعدها بعد 6 سنوات يتخرج، يجي يدخل الجامعة. زين يدخل الجامعة ما هو مؤهل للجامعة. زين أنا أقول لك إحصائية، استنى وياي بس دقيقة. أفلح من صلى على محمد وآله. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. Then the National Institute for Literacy حق أمريكا، يعني هذا المعهد حق الأميين، literacy يعني أمية اللي ما يعرف يكتب ولا يقرأ. شو يقول ده؟ يقول roughly 47% of adults عرفت كيف؟ in Detroit, Michigan زين functionally illiterate. يعني شنو illiterate؟ يعني ما he cannot read or write. لا أتذكر السيد نوبة عندنا المدرس وش قال عن Detroit High School graduates. He said they cannot fill out an application. Did he say that or not? يعني لهالدرجة they cannot fill out an application. يعني then the question is how did they graduate? One must ask himself يعني في عندهم ما يعرفوا they cannot read and write. How did they graduate? Valid question, right? That's the question I asked my professor when I was in class. I was like, how did they make it? iPhone? Cheating, huh? No. Teachers actually, they keep on passing the students. They say, well,
There will be a time when they'll pick up and be better students for like in life. So ينجحوهم زين ونجحوهم لزين ما يتخرج. أحسن. ينجحوا الطلاب ويتخرجوا ويجي الجامعة he can barely read and write. تتوقع يعني بيفهم physics؟ honestly ما يعرف يقرأ الرجال. تتوقع أنت بيقدر يفهم chemistry ولا physics ولا؟ فيدخل الجامعة وش تبغى تصير؟ يقول أبغى أصير مهندس. يدخل مهندس يشوف الطبخة ضايع في الطبخة، وين يروح؟ يقول يلا خليني أروح بزنس. يدخل بزنس يشوف رايح في الطوشة، وين يروح؟ يروح African American Studies يسموها. تعرف شنو the African American Studies؟ عمرك سمعت فيها ذي؟ يدرسون how to succeed as a black person in America. Seriously. not playing. هذا اللي يدرسونه. عرفت كيف؟ ومنو اللي يدرسهم؟ black professor. احنا بسألك أنا سؤال engineers and science majors هني في Silicon Valley. زين؟ لما تروح انتم في الجامعة when you look around كم تشوف وياك بلاك؟ خاصة engineers في الساينس كم تشوف وياك بلاك في الكلاس؟ black people ولا Hispanic؟ At the most two. Oh my God, that's a large number. ليش؟ لعندهم زي ما قلت لك مو انهم اقل منا او شيء، انهم عندهم poor education. زين وش علاقتنا احنا؟ قلت لنا قصه واستانسنا، وش علاقتنا احنا بهالموضوع ذا؟ وش رايكم في الاديوكيشن عندنا احنا من وين where we came from؟ Excellent, right? How many students do you know in your class they were passed by their professors, by their teachers? كم تعرف؟ لو ما شفت ولا واحد مرة عدوه كذا في المدرسة وانت ما تدري. ما في. زين. نهائيا. زين يعني الاديوكيشن عندنا اكسلنت احنا ما يحتاج اللهم صل على محمد وعلى محمد. اجي زين another indication علامة ثانية شنو؟ اجي تختبر ان الاديوكيشن عندنا قوية. المعلومات يعني انت اللي كانوا طبيعي في السعودية وتخرج من الهاي سكول. الماث اللي اعطوك اياه لثالث ثانوي في السعوديه لاي ماث ده يعتبر هنا في الجامعه عندنا على السكن الثانوي كالكولس 2 مو 1 كالكولس 2 ولما تجي تختبر في ماث you get placed 81 يعني 1 plus 1 then this is your ability and you tell me why. Oh man, I'm studying in English. I've never had math in English before. It's not that. Math is a universal language. Once you know it, and that's something. Period. It's because of the good education we had. Sarcastically, of course. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. زين اتفقنا ان الاديوكيشن عندنا مش ولا بد. وضحنا الصوره، قلنا الماث، قلنا وش اسمه اللهم صل على محمد وعلى محمد. وش بعد قلنا؟ التنجيح. اتفقنا على هذا الشيء، ان شاء الله اتفقنا. زين نجي الحين اختيار التخصص. هذه نقطة مهمة جدا جدا جدا. زين كثير من الشباب جايين هنا وش تبغى تدخل؟ والله بدخل mechanical engineering. What do you know about mechanical engineering? والله I like to fix cars. Seriously? You like to fix cars, huh? Is that what engineering is all about? والله you could be a technician or a mechanic. المهم على أي حال. زين الهدف اخواني واحبتي واخواتي يعني ان ما ندخل تخصص بناء على والله اهلي زرعوا في هذه الفكره بما اني انا صغير قالوا لي والله حسين والله يبش مهندس ولا يا طبيب ودخلت وتدخل التخصص وتشوف انه عندك انت من داخلك تحس انك ميول ثاني ما عندك هذا التخصص. كيف اعرف ان التخصص ده مناسب لي ولا لا؟
زين نقطة question قولي question. كيف أعرف؟ يعني أقول لك كيف تعرف. جيت لأمريكا واخترت التخصص اللي تبغاه وأنت مو متأكد هذا التخصص اللي تبغاه، بس قلت يلا الشباب ميكانيكال أنا ميكانيكال go with the flow. زين؟ الحين في نعمة كبيرة مو زي جيلنا احنا أول ما جينا. أنا يعني من القدامى، لست الأقدم ولكن من القدامى والكل يدري. ولكن في نعمة كبيرة الحين. تدري وش النعمة؟ النعمة اللي قبلكم السابقين. جود واحد قل له تعال مثلا أنت تبغى تدخل ميكانيكال، قل له تعال وش الميكانيكال ده مثلا، ولا البزنس عندك محمد الملة تو متخرج ما صار لي شيء يعني، جاوبوا بزنس بس احنا اسال وش البزنس، وش what is the description of this major، وش الكلاسات، وش طبيعة الميجر، وش الريكوايرمنتس، وش الاشياء المتطلبة. زين؟ هذه حاجة. في حاجة ثانية، الشباب كان ندير الله يذكره بالخير بدأ بهذا المشروع الطيب، كان يسوي برزنتيشن مثلا كل واحد يجي ويتكلم عن تخصصه، القدامى او الخريجين، يعني اللي صار له 4 سنوات فما فوق ولا الخريجين. زين؟ فيجي ويتكلم عن التخصص حقه، يعلم الناس عن المواد، عن طبيعة المواد، عن الصعوبات حقات المواد، عن متى موجودين متى مو موجودين. زين؟ وفي ناس اخرين بعد مستعدين انهم يسووا هذا الشيء، تحضروا وتتعلموا تشوف بعدين تشوف هذا التخصص ده مناسب لك ولا لا. حاجة ثالثة تقدر تسويها انك اونلاين، ادخل اونلاين اكتب مثلا ميكانيكال انجينيرنج ديسكربشن ولا الكتريكال انجينيرنج ديسكربشن ولا انا طبعا ما ايد اونلاين، ايد الدايركت كونتاكت، يعني تشوف مثلا واحد خريج تشوف واحد قبلك سابق. ليش؟ لان انت at the end of the day انت you're going to this school، انت ما تسأل عن حاجة ثانية، انت في Saginaw Valley مثلا، الا اذا انت يعني you're going to transfer out a different story. بس انك انت you're going to this school، خلي وش اسمه، خلي اسأل عن المدرسين، منو المدرس اللي اخذ اياه، منو الصعب، منو السهل، وش المواد، وش اللي مو زينين، وش اللي اخذه، وش اللي ما اخذه. فهني انت عندك معلومات على الجامعة اللي انت رايح لها، فتستفيد اكثر يعني. فهذه نعمة كبيرة. زين؟ فقلنا دورات الشباب. في حاجة مهمة أنا بالنسبة لي أثرت علي أنا شخصياً، بعطيكم سيكرت الحين عن ماي لايف. صلوا على محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. زين؟ بعدكم جاي لو انتم ما عندنا اسلوب خطابه احنا، بس اسمحوا لنا يعني اهم شيء المعلومات. انظر لي كشخص انا، انظر الى الكلام اللي اقوله. في حاجه اثرت علي شخصيا انا والعياذ بالله يعني. زين؟ وان شاء الله ما تاثر على احد. انا من الاشياء اللي اثرت علي ويمكن اخرتني عن اللي وياي في الدفعه، ان كنت ما ارضى اسمع لاحد. مثلا واحد جاي في نفس عمري ولا اصغر مني، لان اللي كانوا وياي اغلبهم يا في عمري يا اصغر مني يعني ولا كذا، فكانوا فاهمينهم بس من داخل ما ارضى اسمع لهم، عندي حب الانا والعياذ بالله. زين؟ هذا شيء مو زين شيخنا بليز. لا تنتقدنا. كما يقال كل نفس أضمرت ما أظهر فرعون. عرفت كيف؟ فرعون قال أنا ربكم الأعلى، والعياذ بالله أنا ما أقدر تكن كالنجم لاح لناظر على صفحات الماء وهو رفيع، ولا تكن كالدخان يعلو بنفسه إلى طبقات الجو وهو وضيع. زين؟ زين التواضع زين يعني، حتى لو في عمرك هو أصغر منك مو بيج ديل، إذا عنده حاجة تفيدك كلنا أخوان، كلنا إن شاء الله يا بعض on this ride. زين؟ فهذا الشيء ما ساعدني يعني، أنا كنت ما أرضى أسمع، أقول وش أصغر مني ده بشهرين أسمع له صاحي. قاعدين
اشوفه قبل دوام في السعوديه تفحر انت بتصورك على الادفايزر. المهم يعني لا بأس ان احنا نستمع لبعضنا البعض يعني، خاصه الناس سابقينكم. انا ما اقول لكم واحد في البزنس اللي يسالني انا ميكانيكال ما ادري، انا ادري صدق ان نوبه قال لي حسين البشر، حسن البشر عفوا، قال لي مره ان في كلاسات في المانجمنت ما تنزل اصلا الا مره في السمستر، يعني ما تنزل الا في الوينتر مثلا. انا افكر احنا بس اللي في الانجنييرنج معذبين في الارض، طلعوا هم بعد معذبين واحنا ما ندري. زين النبي امر بالنصيحه، الدين النصيحه. احسنت فلا باس ان احنا نستمع يعني للناس السابقين يعني. زين استماع الاخرين. مستوى التخصصات. زين طبعا بكل وضوح يعني حتى في الارتكل اللي قلت لكم ذكر ان الناس تغير من انجينيرنج الى بزنس، ومن بزنس الى مثلا حاجه ثانيه. مستوى التخصصات ما هي سوا، خلينا نكون واضحين. زين في الاهميه كحياه ما في تخصص اقل من تخصص. اتكلم لك على دراسه، في تخصص more challenging than the others. مثلا تدخل لي engineering معروف، تدخل engineering be prepared على قولتهم to stay all night long. عرفت do your homework at the last minute you're gonna flunk your class period. معروف period كذا. تبغى you gotta work hard to be an engineer. تدخل business before the assignment is due you just write that paper like an ELP عرفت كيف and you get an A. بس still البزنس يعني تخصص محترم يعني. بس انا ما اقول لك الريت اوف انفورميشن، ركز على هذه. ها؟ لا العفو البزنس اصلا خلنا نمدح البزنس شوي، خلنا نستانسوا. اصلا لو دخلت انجينيرنج انت زين تعرفوا سي او اللي ما سمعت فيها؟ سي او حد سمع في سي او؟ عباس what is a CEO? You don't know what it is? Chef, executive, officer. يعني شنو؟ يعني president حق الكمباني. يعني شنو؟ يعني أزيد واحد في الكمباني. هذا أزيد واحد في الكمباني ما يصير له business by the way. He cannot be an engineer. There you go. There you have it. يعني البزنس مدرانة. And homie, I'll get you some tissues. Got my own company. زين فالبزنس تخصص محترم يعني، لا تفكر ان البزنس تخصص اقل من الانجينيرنج ولا لا. اللهم انت وش تبغى؟ تبغى تصير انجينير ولا تبغى تصير مثلا مانجر؟ على هواك انت you get to choose على قولتهم. على اي حال ما نبغى نطيل عليكم اخواني. فلو دخلت التخصص مثلا دخلت انجينيرنج وحسيت ان الانجينيرنج too overwhelming مو عدل، you're overwhelmed عرفت كيف، و too much work rigorous amount of work عرفت كيف، اخي time taken مو إلك للتخصص نهائيا. وش تسوي؟ مو بيج ديل ترى، لا تفكر التخصص قرآن منزل يعني انت ميكانيكال يعني you have to stay mechanical. لا مو بيج ديل. اصلا في احصائيه تقول لك انه في اول سنه الطلاب يغيروا تخصصات زي الكيك. بس مي عندي احصائيه بس مكتوبه يعني، هذه لا تحاسبوني عليها يعني. يغيروا من تخصص الى تخصص يعني. دخلت تخصص شفت روحك انسان ما تمشي، you're not making any progress. تقعد في التخصص يعني وتضيع البعثه وتصير انسان فاشل. واصلا انت في النهايه انت ما تبغى هذا التخصص بعد، مو انت تبغاه، انت ما تبغاه، انت بس دخلت كذا وشفت انه مو الك. عادي غير تخصصك، what is the big deal يعني. اي ما يحتاج يعني والله. احسنت يعني تدخل تخصص تشوف انه انت ما you cannot handle this major، غير عادي مو big deal. روح industrial management over there، روح accounting، روح في تخصصات health science nursing حاجه كذا. فعادي يعني no, it's not a big deal. Oh mechanical you have to stay mechanical. No, it's not a big deal.
إذا خلاص اخترت الميجر حقك وصار الميجر حقك تشالنجينج، خلينا نقول انك اخترت الكتريكال انجينيرنج صار تشالنجينج، وانت احنا قلنا عندنا باور education، وش تسوي؟ معروف الكتريكال انجينيرنج تشالنجينج. زين، اول حاجه let's seek help، مو زي الاول يعني الاول ما في احد مثلا انت توك متخرج من المعهد وتستحي تروح الماث ريسورس سنتر، عرفت كيف؟ والله توك انت بطقه كذا ابو انجليزي تستحي تروح الماث ريسورس سنتر، وش تسوي؟ عندكم الحين مسلم، انت داخل مسلم الصمخان ونعم الشخص يدرس رياضيات مجاني وانسان قادر. زين، تدخل ليش انت تدخل الكتريكال انجينيرنج؟ ولا حد يدري اي اول ماده تاخذها المفروض في الالكتريكال اي ماث؟ في الالكتريكال انجينيرنج زين، عشان تفتح لك الانجينيرنج وش اسمه؟ 101. وبعدين زين وش يفتحوا لك ذولا؟ وبعدين تحتاج الكالكولس صح؟ فعيب يعني حرام ان الواحد انت انجينير تحتاج تاخذ هذا الماث تبدي من ماث او 81. تعال والله انا احلف بالله انا لو كان مسلم موجود كنت اجي له، يعني لو كان the other way around يعني، عرفت كيف؟ صحيح تو ليت انا اجي له، وش المشكله يعني؟ اجي له واخليه يشرح لي وهيص بعد بالعربي وافهم واروح اختبر، على الاقل بجيب ماث عالي. اجيب ماث عالي كم كلاس سيفت عليه؟ الكلاسات اللي ما لها دعوه، او 81 او 82 او 3 ما ادري شنو، 5 كلاسات، 5 classes 5 semesters a lot يعني waste your time. 5 semesters just تاخذ كلاسات they're not even required، ما هم مطلوبين، بس كذا تضيع وقت. فزين الواحد قبل لا يختبر البليسمنت تيست يجي ويذاكر له شوي ويختبر. زين، لما اخترت التخصص صار تشالنجينج، قلنا لك سيك هيلب. غير سيك هيلب، دخلت انت في الكلاس وشفت روحك رايح فيها، الافرج وين وانت وين، زي الستاتكس. الستاتكس بالنسبه للميكانيكال شنو؟ من اول الكلاسات. بالنسبه للالكتريكال متى ياخذون؟ اذا بيتخرجوا يروح ياخذ ستاتكس. فذيلا بالنسبه لهم شنو؟ سينيورز. تعرف السينيورز؟ انت بعد ما تقعد في الجامعه الكومبريهنشن حقه يعلى، يصير انت بالنسبه لك الجامعه اسهل، كل ما تتقدم تصير بالنسبه لك الكلاسات اسهل. ولا ما يصدقني لما تصير سينيور خذ كلاس يا الفريشمان، تحس روحك انك انت الباص في الكلاس والكل يفكر انك انت المرجع في الكلاس. زين، فديلا الكتريكال ديلا بيتخرجوا واخر سمستر يجي ياخذوا يا الفريشمان حق الميكانيكال، فالافرج حق الكلاس وين؟ في اخر الدنيا، وديلا فريشمان يحسوا احنا ميكانيكال كيف مفحطين، هذا تخصصنا، فلازم تحبط، مو انت اللي تحدد الافرج. زين، الكلاس ساعات في سينيورز في جونيورز، عرفت كيف؟ انت لما تبغى تتكلم عن الناحيه شوف كلاساتك اللي في تخصصك انت، الميكانيكال يعني ما يدخلوها الا الميكانيكال. اذا انت رايح تحت الافرج يعني انت عندك مشكله. بس اذا كلاس يدخلوه السينيورز والجونيورز عفوا الجونيورز من تخصصات ثانيه، ما تقدر تحدد الافرج، ما تدري هو منو سينيور، منو جونيور، منو فريشمان، منو سافمور، ما تدري. فديلا السينيور اكيد بيكون عندهم competitive advantage، عرفت كيف؟ ديلا السينيور متعودين على الجامعه وما شنو بيتخرجوا، فيجي بالنسبه للكلاس وش كذا شربت ماي وهو طالع، وانت بالنسبه لك توك جاي من الهاي سكول وبور education وتروح عليك. زين، هذه اخر. وبعدين يقول الله سبحانه وتعالى زين في سورة الشرح آية 5 وآية 4، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. أول شيء قال فإن، بعدين قال إن، يعني لو أنت تبغى التخصص تبغى إلكتريكال وأنت you making progress but not يعني قولتهم not as you supposed to، بس you're making progress، عرفت كيف؟ الصبر زين، يعني إنك تصبر وتثابر. ولا أنت دريم تشيسر، إلى هذا الدريم حقك وتلحق الدريم حقك تماما، أنا يعني إن شاء الله بإذن الواحد الأحد you're gonna fulfill your dreams.
بس لا انت you give up easily ولا ما تقدر يعني الكلاس overwhelming of course you're not gonna make it. في يقولوا اللهم صل على محمد وعلى محمد الانسان يصير ايجابي، هذا قصدي. الانسان الايجابي لا تنتهي افكاره، والانسان السلبي لا تنتهي اعداؤه. لا بديت تشوف والله الكلاس ما يدرس الا مدرس له الى يوم القيامه، وتقول والله فلان يدرس الكلاس وفلان صاير tough. Deal with it, live with it. خلاص هذا this is the way it is. You cannot change it. بس صير ايجابي، stay positive، خليك وراء after you dream until you get it. ان شاء الله يعني you'll make it. فقلنا عن تكلمنا عن النقاط عن نسبة التخصص فنبغى نروح للنقطة الثانية. النقطة الثانية من الموضوع انجلش. تعبتوا؟ طولت زيادة عن اللزوم؟ لا بالعكس. لا طولت عالي يعني. Keep going. نحاول cut it short. فخلصنا بالنسبة للسكول. بالنسبة اللغة الإنجليزية صلوا على محمد وعلى محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. زين أهمية اللغة. لازم تعرف اللغة. ليش؟ أول حاجة لازم تعرف الثقافة الأخرى. ثقافة لما تتعرف على ثقافة الأمريكان، زين، وتتعرف على ثقافة هذا المجتمع. تسهل عليك الجامعة، فهم المدرس، كتابة البحوث، lab reports، عرفت كيف؟ research papers، فهم الكتب. لما تقرأ تبغى تفهم. حاجة مهمة جدا. أنت في الحياة معرض إلى السؤال في أي لحظة. مجرد إنك تطلع راحت عليك، ما تدري من هو يسألك. إلا أنت حطيت هيدفونز وشريت، هذه ديفرنت ستوري يعني. بس يعني أنت في الجامعة يمكن يجي واحد يسألك عن أي حاجة، يعني مو لازم عن دينك ولا عن أي حاجة، يسألك عن حاجة. فلازم تعرف اللغة. العمل بعد في العمل كتابة تقارير، علاقات عامة. بالنسبة للبزنس انترناشونال بزنس بعد لازم تعرف اللغة. زين. احنا ما نتكلم عن اللغة بشكل ثاني. ما نتكلم عن اللغة اللي تكتسبها بس وتمشي فيها في الجامعة. هذه مو لغة دي. هذا بالحقيقة يعني تتخرج من معهد تمشي في الجامعة. هذه مو اللغة اللي نتكلم عنها. لما نتكلم عن اللغة اكتساب اللغة. لو تجيب لنا ماي باقي. صلى على محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. زين. بالنسبة لي أنا قد يكون إهدار الوقت إنك تجي أمريكا مثلاً لمدة 4 سنوات وتتعلم لغة كذا بطقة. You still breaking the language and you go home. هذه مو اللغة اللي نبغاها. اللغة اللي نبغى لغة قوية جداً جداً جداً. يعني جداً يعني almost you speak it as your native. Period. With a good accent, good pronunciation, a lot of vocab. كل حاجة. Fluency. زينة. Fast as a rocket. ما في period. عرفت كيف؟ هذه اللغة اللي أتكلم عنها، مو اللغة اللي نتعلمها من المعهد. زين، كيف نكتسب هذه اللغة؟ في كان common misconception وسوء فهم misunderstanding من أول ما جينا إحنا. زين، والله تبغى تتعلم لغة الكل يعرف بقايا الجملة، روح زين، هذا الشيء مو صحيح. أنا أقول لكم ليش مو صحيح. في المحلات اللي مو كذا ما يمديك تتخالط ويا الناس اصلا. كيف تتعلم لغه؟ loud music، عرفت كيف؟ الدنيا ما هي دنيا، فما تستفيد ولا حاجه. زين، كيف تتعلم؟
عندك النشاطات الجامعيه، ادخل النشاطات الجامعيه. زين على العموم الاختلاط الامريكان لما تختلط فيهم ما راح تتعلم منهم لغه كثيره. الامريكا اللهم تطبق عليه. من وين تتعلم؟ تتعلم عن نفسك انت، يعني تقرا، تسمع من التي في، عرفت كيف؟ تقرا كتب. والامريكا اللهم تطبق عليه لما وراح يصلح لك لما تسوي اغلاط. قليل جدا انك تتعلم منه، يعني تتعلم منه كلمه كلمتين مالت شارع. زين بس ما راح يعني تتعلم منه مثلا كيف تغير الستراكشر حقك. احنا وش الستراكشر حق السنتنس حقنا؟ subject verb ما ادري شو مفعول به. هذا الستراكشر. ولا متى احنا he is tall ولا متى ترى complicated تتكلم اللانجوج لما يتكلموا ما يتكلموا كذا. he wants ما ادري شو an apple. تبغى تصير ادفانس، تبغى تصير لما تتكلم. انا اعرف قصه واحد في الكلاس بدون ذكر اسامي، موجود حي يرزق في ساجنو فالي في المركز، بعد موجود في المركز. اللهم صل على محمد. داخل كلاس زين، حطوهم في جروب ديسكشن. فاللهم صل على محمد وآل محمد. يا امريكان وكذا في الجروب ديسكشن، ويا امريكان. فكانوا الامريكان يقول له you're gonna talk represent the group. What? I thought I speak a different language, man. تبغاني انا اتكلم. المدرسة تقول لي yeah you're gonna talk. You always have interesting ideas. You always have great opinion. You're gonna talk. حتى المدرسين يستنوك تتكلم. يبغون اوه ايش بيقول ده؟ هذا فضائي ده اكيد عنده حال. زين. تروح مرافق الجامعة يعني شنو؟ يعني مو مرافق الجامعة يعني الجيم. تروح الجيم، تروح الماث ريسورس سنتر، تروح مثلا تروح المرافق العامة، اللايبرري، عرفت كيف؟ هذه الاشياء مثلا لما تروح انا اعرف ناس هني بعد موجودين في المركز تعلموا كثير من الماث ترمينولوجي. من وين تعلموها؟ من الماث ريسورس سنتر. يروحوا يراجعوا هناك، كل مرة يجي يهدر عليه يقول له ايش اسمه سكوير روت ما ادري شنو، سبتراكت 3 ما ديفايدد باي ما ادري شنو. وتعلم من وين؟ الماث ريسورس سنتر. لما تروح الجيم تختلط ويا الناس. انترناشونال ستودنتس بعد احنا عندنا نظره نزيله على الانترناشونال. والله بتكلم يا امريكي انا عند امريكان اكسنت ولا شنو، والله كله مو اوكي. يعني لا امريكان اكسنت اول عن قاصد الماي كد الماي صلي وسلم على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد. شيل الماي، هد الماي، هد الماي. شيلك. احسن ايزي a lot easier. عرفت كيف؟ عندكم هنا الاخ احمد الفرج الله يذكره بالخير right there beside الكازن حقه مسوي دورة يساعدكم في تعلم اللغة الإنجليزية. مو انكم انتم اللهم صل على محمد وآل محمد مو بالمستوى، ولكن الانسان عند الابيلتي، عند الكابابيلتي، عرفت كيف؟ انه يرفع مستواكم. زين، فهذا شيء زين. take advantage. يعني مثلا انا ودي I'd love to be his first student. حتى you might look at me it's like stop BSing, but I mean true. عرفت كيف؟ نتكلمنا على السماع للآخرين. فأحمد عنده فشيء زين يعني، خاصة للطلاب الجدد. أنا قلت يعني إن تروح تحضر تتعلم، يعلمك different structure, how to form a new type of sentences وكذا. زين هذا الشيء. آخر شيء واجد يقول لك أنا أبغى أسوي American friends. but easy ترى American friends.
تعرف ازيد شيء تخلي الامريكان يحبوك شنو؟ فود. Period. Invite them over. والله bring them over. So them كبسة. I swear they're gonna love you. Trust me, it works. I've done it so many times. ها؟ ما نقول هالكلام. بسيط يعني شوفوا هاي في السكول وش اسمه؟ وش يقول؟ Just friends. We're not going into that. بعدين انت لما تتكلم عن الامريكان think about it this way. خلينا نصير honest for a minute. Think about it this way. تخيل انت قاعد يا امريكي وانت خلينا نقول تفقيع في اللغة. ما عندك شيء have nothing to say. ما عندك interesting ideas. ما عندك معلومات. ميح. بيريد لا تعرف تطير حمام في البلد وجيت هنا امريكا. جابوك تتكلم يا عن شنو؟ تعرف ازيد شيء تقدر تتكلم يا الامريكان عن شنو حاجتين سبورت النيوز بس طلع النيوز وتعال قول لهم اوه جارانتي انا اخذ من عندي هذه اذا عندك معلومات حتى لو ما عندك لغه عندك معلومات تعطيها مستعدين يسمعوا لك صدقني مستعدين يسمعوا لك لا عندك معلومات خاصة طلاب الجامعة ما يقرأوا الجرايد trust me I've been here long enough to know ما يقرأوا الجرايد اقرأ الجريدة مو تقرأها كذا اقرأ موضوع كذا وروح انت في الكلاس والله سمعت اليوم والله I read this in the news حتى لو ما عندك لغة بيسمع لك إذا ما سمع لك تعال لي حاسبني صدقني انه يسمع لك بس إذا ما عندك معلومات حتى لو انت عندك لغة ما حد يسمع لك زين خلصنا ويا هذه النقطة آخر نقطة وما هي نقطة طويلة قلنا بسايد سكول هذه نقطة مهمة جدا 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 بسايد سكول عرفت كيف؟ عن الإمام الصادق عليه السلام أنه قال كونوا لنا دعاة صامتين وكونوا لنا وقال أيضا كونوا لنا دعاة بغير ألسنتكم زين قلنا ان اللهم صل على محمد وآل محمد لا نصير متقوقعين لا نصير احنا كل قاعدين هني ما نطلع بس ما نطلع المحلات الغلط نطلع اي محل نروح ايش اسمه مثلا فالنتير ولا نروح الملحق الجيمز وما جيمز نروح الجيم نروح المحلات كذا نطلع نروح ماكدونالدز نشرب كافي وش المشكلة يعني؟ ليش كله قاعدين في محلاتنا؟ ما نحب نطلع ونخاف واحد يجي يسألنا سؤال ونتوهق. Oh my god. I feel he's gonna ask me a question. زين؟ خليني أعطيكم حاجة، في حاجة ينظروا لها، الحين أنت أغلبنا بنصير في أمريكا لمدة كم؟ خلينا نقول 5 سنوات average، صح له؟ 5 سنوات average. خلينا نقول أنا جيت وقعدت لي 5 سنوات average وتخرجت، زين؟ وجبت 3 المعدل حقي، وواحد ثاني جاء وتخرج وطلع 2.5. أي معدل أحسن؟ أنا صح ولا لا؟ 3 جبت. نروح نقدم على وظيفة اثنين صار لنا نفس الوقت في أمريكا. هو يقبلون ما يقبلوني ليش؟ ها؟ لا ممكن حاجة في communication skills. في حاجة ينظروا لها في الرزمي حقك. تدري شنو يسموها؟ علي هز راسي شكلك تعرفها. Starts with an A. Are you an achiever? سويت حاجة ثانية أنت بسايد سكول في أمريكا، قعدت 5 سنوات في أمريكا، وش سويت شيء ثاني؟ سكول أنت تساعد في period. You want to tell me 5 years in America, you had no time to improve yourself in other aspects? ما صار عندك تايم نهائيا؟ بس سكول؟ في الصيف مثلا. في الصيف أكثر من ناخذ كلاسين، زين؟ ونتكي، بعض الكلاسات مي صعبة في الصيف صراحة يعني، خلينا نكون واقعيين.
يمدينا نسوي اياها اشياء ثانيه. باقي الاكزامبلز اللي يمدينا نسويها، بس بقول لكم قصتين واكزامبلز ونختم. اصبروا وياي 5 دقائق. قصتين، أنا بقول لك انا عن اتشيفر ولا مو اتشيفر. زين؟ في واحد في جامعة البترول تخصصه شنو؟ جيوفيزكس. جيوفيزكس تخصصه. هذا الرجال وش سوى؟ باقي عليه سنة ويتخرج. راح وسوى كلاب في الجامعة. نادي حق الجيوفيزكس، وعين نفس الرئيس على الكلاب. سوى الكلاب وسوى روح الرئيس. جت شركات من برا، ومن الشركات اللي جت شركة تدور ذا التخصص، فشافت الكلاب هذا. زين؟ فسألوا وين الرئيس حق الكلاب؟ قالوا له هذا الرئيس. قال له احنا عندنا عرض. شنو العرض؟ قصة ترو ستوري. ها؟ قال بنشغلك على طول رايت افتر يو جراجويت، بنعطيك 30,000 ريال شهريا. ليش؟ هو بالنسبة له هو مسوي الكلب لنفسه، ما له قيمة ولا يدري انه يوم من الايام واحد بينظر له اصلا بيقول إن انت مسوي كلب ولا حاجة، مسوينها لنفسه هو بس كذا. اعطيكم قصة ثانية لوكال في سينو فالي. مرة تشتغل في الرزمي اوفيس اللي تساعدك تسوي الرزمي مع رزمي. اللهم صل على محمد وعلى محمد. قالت القصة للام اي ستودنتس اللي يدرسوا ام اي سي اي ستودنتس، قالت لهم القصة بنفسها المرة. مو انا ما كنت موجود، مو دفعتي الدفعة اللي بعدي، بس قال لي الرجال القصة انا انقلها عن الرجال. اللهم صل على محمد وعلى محمد. جت تخرجت من الجامعة بعد 5 سنوات، تخرجت قدمت على وظائف ما حد قبلها. زين؟ ما حد قبلها. ليش؟ ما عندها الا جامعة، ما عندها حاجة ثانية في حياتها، ما عندها الا جامعة ما حد قبلها. رجعت له كان في رزمي ورك شوب يعلموك بس تسوي الرزمي وما ادري ايش. فواحد كان يسألها يقول لها انت وش سويت في حياتك غير الجامعة ولا يشتغل هنا؟ قالت والله انا ما سويت شيء، اللي سويت في حياتي كله اشتغلت في ماكدونالدز. سيريسلي ماكدونالدز؟ يلا ماكدونالدز ليتس جو. فقاموا يتكلموا عن ماكدونالدز. والله انا كنت اخدم هالعدد من الكاستمرز يوميا. زين؟ واقلي هالاماونت من الفرايز يوميا. زين؟ وكنت اتعامل يا different type of people، يعني ناس تجي ما يعرفوا اللغه، ناس ما ادري ايش. حطت هذا الشيء في وش اسمه في الرزمي حقها. تخيل قدمت وش صار؟ كبوم على طول قبلوها رايت اواي. ما في قيمه بالله، ما لي شغل ماكدونالدز وش اسمه، بس اللي ينظروا هل انت انسان منجز ولا انت انسان بس عطالي كذا ثم تخلصوا مع السلامه. زين؟ وش الاشياء اللي تقدر تنجزها في هذه الاجازه الصيفيه مثلا تقدر تقدم على عمل في الجامعه، خاصه في الصيف يقبلوا الطلاب وايد، يبغوا طلاب تنظيف. زين؟ دائما يقبلوا طلاب. تقدر تسوي فالنتير، هذا كله جوز اون يور ريزومي. لما تجي بعدين تتخرج زين تقول انا سويت كذا، فالنتير حق حاجه، سويت كذا. تقدر تدخل الميكانيكال، تقدر تدخل الريسنج تيم حق الجامعه. راح تتعلم الات كيف تسوي الانجن هاي برفورمانس وذي الاشياء. تقدر بعد تدخل الفاوندري حق الجامعه. زين؟ تقدر تاخذ انترنشيب، يعني يمكن ما تحصل انترنشيب، بس في اشياء تقدر تسوي اكسرسايزز، مثلا تدخل سكوبا دايفنج، تتعلم بروفيشنال سويمنج، ما ادري شنو، اشياء وايد اللي تسويها. زين؟ تاخذ دورات فوتوغرافي. الاخ ندير كان هنا، كانوا شايفينه. ادخلوا الكلاب، تعلم فوتوغرافي. وش انت بالنسبه لك انت ما لها فاليو، ممكن تسويها بس عشان انت امبروف يور سيلف وما تعلم ذي الاشياء. بس بعدين لما جيت تتخرج يشوفوا انت انسان قعدت في امريكا وسويت هذه الاشياء بسايد سكول. والله صرت فوتوغرافر، صرت سكوبا دايفر،
صرت موتور سايكل رايدر، هذا هو الصوت بلس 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 بلس. وده انسان قاعد نفس الشيء ما سوى ولا حاجه نهائيا. زين؟ هذا جميع الكلمه اخواني، واسمحوا لنا على الاطاله. زين؟ اتمنى ان ما ازعجناكم بهذه الكلمه.